السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أعزائي المشاهدين والمشاهدات في برنامجنا من هنا نبدأ. إن شاء الله تكون هذه الحلقة الأخيرة ونختم بها موضوعنا عن الهمم العالية. يمكن الحلقات السابقة تحدثنا عن الموضوع الهمة وعرفنا الهمة ووضحت كيف تكتسب هذه الهمة. اليوم إن شاء الله نختم الجزء الثالث اللي هي ثمرات هذه الهمة. طيب إحنا اكتسبنا الهمة وعرفنا ما هي الهمة، ما هي الفائدة التي تعود علينا نحن كمجتمع، يعني على النطاق، على مستوى الفرد مثلا أنا كأميرة، على مستوى الأسرة، على مستوى المجتمع، على مستوى الأمة بأكملها. ما هي ثمرات هذه الهمة العالية؟ وأنا قبل ما أبدأ ثمرة هذه الهمة العالية أجد أنه أتذكر قرأت في القصة الكافور الإخشيدي. كافور ومعه طبعا كان عبد، وهو وصحبه يعني كان يباعوا في سوق الرقيق والعبيد. وأثناء هم جالسين قال له كافور لصديقه، قال له: ما هي أمنيتك؟ ما هي أحلامك؟ صديقه يقول: أنا أحلامي وأمنيتي إنه أنا يشتريني طباخ وأعيش في المطبخ وأكل أنا مجاني طول عمري. وسأل هو صديقه لكافور قال له: ما هي أنت أمنيتك؟ قال: أنا أمنيتي أن أصبح ملك لهذه البلاد، وأنا أأمر فيها وأنهى فيها وأحكم العباد. فسبحان الله جاءت الأيام والذي اشترى أمنيته الطباخ اشتراه فعلا صاحب مطبخ، والذي اشترى كافور كان هو قائد. ومع مرور الأيام القائد أعجب بذكاء كافور ويعني وإمكانياته ومقدراته، فأصبح هو مقرب منه إلى أن يعني هو موجود في التاريخ، موجود يعني الكل يعرفه أنه أصبح بعد وفاة القائد تدريجيا أصبح هو الملك، واستطاع أن يحكم بلاد الحرمين واستطاع أن يحكم مصر. فهذه القصة حقيقة هي من التاريخ، وقس على ذلك اللي يعني ممكن نحن لو بدأنا نتبحر في قصص الموجودة عن الهمم العالية وكيف الإنسان يرفع من همته حنجد كثير من الأمثلة. تجربة حقيقية أنا كمان لأم اللي هي كانت تحكي قصة نجاحها، كيف وصلت لهذا النجاح. تقول: أنا كنت من أسرة متوسطة، وكان ثمرة هذه الهمة العالية أنه كانوا في منطقة ريف واجتهدت. تقول: أنا دائما أحلم أن أنا أدخل الجامعة وأتخرج من الجامعة وأساهم في تعليم الكبار اللي هي محو الأمية، وأحضر الماجستير وأكمل الدكتوراه. وسبحان الله كل ما كانت تحلم به، وكانت هي سبحان الله يعني استعانت بالله وأخذت بالأسباب إلى حققت كل هذه الأشياء. تقول لي: كأنه اليوم أنا أتذكر الساعة والدقيقة وأنا أجلس وأنا أتخيل كنت هذه الحياة اللي أنا ودعتها لنفسي، كان لها رؤية واضحة. وهذه من ثمرات حقيقة أصحاب الهمم العالية، يكون لهم هم قدوة في المجتمعات ويعود بالنفع على أنفسهم وعلى الأمة بأشكالها. أصحاب الهمم العالية من ثمرات هذه الهمة العالية يعتمد عليهم، وهم يكونوا اللي يغيروا في المجتمعات. يعني يمكن نتذكر قصة اللي هو توماس أديسون، كيف من خلال يعني أمه كان لها دور، هو اكتشف المصباح الكهربائي. وهذه كانت من ثمرات أصحاب الهمم العالية، تغيير حياة الشعوب والأفراد. يعني أصحاب الهمم ليس فقط لأنفسهم بل للأمة بأكملها، يغيرون حياة الشعوب من حال إلى حال أفضل. نحن دائما هنا نركز على التغيير الإيجابي، على التغيير اللي نحن ننشده، وليس التغيير السلبي اللي هو فيه القمع والدمار والحروب. لا، نحن هنا نتحدث على أصحاب الهمم العالية الذين وضعوا بصمة يعني إيجابية على مدى التاريخ والزمان، واستطاعوا أن يكونوا هم قدوة ونماذج يقتدى بهم. الأصحاب الهمم العالية من ثمرتها تبعد الإنسان عن سفاسف الأمور. يعني دائما الإنسان اللي عنده همة عالية وقته محدود، عنده وقت لكل شيء، يبعد من الأشياء اللي ملهيات اللي ذكرناها.
وهذه هي حقيقة يعني رسالة إنه إحنا إذا كنا إحنا نشغل أبنائنا زي ما ذكرت في الحلقة السابقة بهذه الأجهزة، من أين تأتي الهمة وكيف تكون ثمرة لهذا الابن إذا كان هو الابن من سن مبكر هو مشغول عقله بهذه الوسائل؟ فتبعدنا من سفاسف الأمور وتبعدنا من الأشياء الدنيا اللي هي أشياء الغير مفيدة، ترفع هممنا إلى أشياء تعود بالنفع على الجميع. صاحب الهمة العالية يكون قدوة للجميع، تغير زي ما ذكرت، وهي من الأشياء الهامة جدا حقيقة. أصحاب الهمة العالية دائما هم يكونوا نماذج في القدوة وفي نجدهم في التاريخ في شتى المجالات. يعني الآن لو احنا رجعنا لحياة حتى الأئمة كيف كانوا يسافروا من بلاد لبلاد، يأتوا من إلى مصر، إلى الشام، إلى العراق. هؤلاء الأئمة والعلماء واللي كان عندهم يعني معنى لحياتهم، وجدوا حقيقة هدف ورؤية واضحة، بذلوا الغالي والنفيس، لم تأتي بهذه السهولة. يعني ثمرة الهمة اللي كانت بتعب وجهد وصبر ومثابرة، وكانت هي بالعمل الشاق، ما تأتي هكذا هبة يعني. وهذه النتيجة اللي الآن يعني يمكن أوجدت لنا يعني نذكرهم على مدى التاريخ، على مدى الزمان. نحن نذكر العلماء كلهم، الإمام الغزالي وجميع الأئمة والعلماء، يعني نجدهم هم اللي أوجدوا لنا هذه العلوم. ونحن حتى يكون أبنائنا يحذوا ويسيروا في هذا الطريق ويكونوا هم يبنوا مجد أمة، حقيقة نحن هذه ثمرة الهمة العالية سوف تسطر لنا تاريخ ناسع، تاريخ نعتز فيه، وهذا ما نحتاج إليه. يعني كنت يعني دائما في جلسات الإرشاد أناقش الشباب والأبناء، أقول لهم لماذا لا تفتخرون بتاريخكم، بأمتكم، بأوطانكم؟ يقول لي نحن ما نجد شيء الآن نفتخر فيه، وهذا فقر ليس يعني نحن عندنا شيء نفتخر فيه ونعتز فيه، بس طريقة توصيلنا لأبنائنا. هل نحن درسناهم؟ هل نحن فعلا قرصنا في أبنائنا الاعتزاز بهويتهم، الاعتزاز بعلمائهم، الاعتزاز بقاداتهم؟ وهذه مسؤوليتنا. التقصير حقيقة الواحد يبدأ من نفسه، تقصير مننا نحن وليس من أبنائنا، فلا بد أن نحن نركز في هذا الجانب، وحتى لا نخرج إعاقات نفسية في المجتمعات وإعاقات مجتمعية. لابد أن نركز حتى تعود هذه الثمرة، نحن الذين سوف نقطف ثمارها ونجني ثمارها بالشكل النافع والمفيد. فهذه مسؤوليتنا، هذه ثمرة الهمة العالية تعود بالنفع على الجميع. فيما يتعلق باللي هي الجزئية ثمرة الهمم العالية اللي هي تحقيق كثير من الأشياء اللي الإنسان يتخيل أنه هي كمستحيلة. ويمكن القصة اللي أنا يعني قصة الأخت اللي كانت دائما تحلم بأنها تدخل تدرس وتتخرج، ورغم أن هي من الريف ومن أسرة متواضعة، هذه ثمرة الهمة العالية. تحققت الأشياء اللي نحن كنا نتوقعها هي أشياء خيالية ومستحيل، لكن أصبحت هي واقع، وأصبحت هي الآن لها مركز ولها مكانة في المجتمع. فبهذه الطريقة نحن لو حقيقة نريد أن يكون لهذا الهمة العالية ثمرة، زي ما ذكرت يكون لنا برامج، وهذه الجزئية اللي هي البرامج العملية لكل مجتمع. أظن يمكن جميع الأخوة والأخوات المشاهدين في مختلف الأماكن، إذا كنا إحنا في أوروبا، في الشرق الأوسط، في أفريقيا، في أستراليا، في أمريكا، يكون لنا برامج في عطلة الصيف، يكون عندنا برامج ما بين الفصل الدراسي الأول والثاني. هذه البرامج نجعل منها قادات المستقبل من خلال الاعتزاز بالحضارة الإسلامية، من خلال النماذج والقصص. حقيقة القصص تكون أكثر شيء ملهم بالنسبة للشباب. فأنا يعني يمكن أوصي بأنه يكون لنا برامج ونستعين بمن لهم خبرة في هذا المجال، ومن خلال هذه البرامج نترجم عمليا، ونحن في المقام الأول نكون قدوة
حتى هذه الهمة العالية تعود إلينا بالثمرة. وهي الموضوع يحتاج مداومة ويحتاج صبر ويحتاج يعني مداومة على العمل، وإن شاء الله سوف نرى نتيجة هذه الجهود، يعني حيكون لها ثمرة طيبة على مستوى الفرد نفسه. حيكون هذا الابن يعني حتى احنا نفتخر بأبناء الكل، أظن يتفق معي كل واحد مننا يعني يحب إنه ابنه يكون أفضل ابن، يكون ابنه قوي صالح، يكون صاحب همة، يعني يكون يعني يتحلى بالمسؤولية. وبما أننا نحب هذا فلا بد نعمل. يعني هي الأشياء لا تحقق بالأماني، والهبة ما تعطى هكذا هبة، يعني الهمة لا تعطى هبة ولا نشتريها، لكن لا بد أن نبذل فيها المجهود. يعني يمكن واحدة من أكبر إشكالياتنا نحن ما نريد أن نتعب، يعني ما عايزين نبذل مجهود حتى نرى هذه الثمرة. فتحتاج مننا مداومة، وتحتاج مننا الصبر، ويحتاج مننا السعي كما ذكرت في الحلقات السابقة. أكتفي بهذا القدر، ونسأل الله أن يصلح أبنائنا جميعا، وأن يجعلهم يعني قدوة للأجيال القادمة بإذنه تعالى. إلى أن نلقاكم نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.